عسلامة. عسلامة. الحقيقة يلزم فما تيست تكنيك باش تعدل الخدمة. On a discuté mais malheureusement ما فماش on n'a pas fait les tests donc ما فماش son donc لكن تنجموا تمشيو على الانترنت تحطوا 24 بارفان فيسبوك جوجل يوتيوب باش تلقاو بوكو ديكستري. سينون فرحني برشا اني نكون موجود. مش مستانس معناتها نناقش في امور سياسيه ثقافيه ولكن يفرحني ان نكون موجود و جو سوي ابوليتيك مي اون ميم طون نفرح كي السياسيين يهتموا معناتها يتشاوروا مع الفنانين في القطاع هذا المهم. جو سوي ايغالمون يونيفرسيتير متحصل على شهاده الدكتوراه في الموسيقى والعلوم الموسيقيه من جامعه سوربون وعندي توا 20 سنه ملي انا اتيديون نخدم على نفس الموضوع اللي هو الهويه الموسيقيه التونسيه في علاقتها بالعولمه الثقافيه اللي جايه من المشرق والمغرب والغرب. جو سوي بيانيست دو جاز كومبوزيتور ارانجور ايغالمون. من عام 1000 من بعد الثوره بما نحكيو على افاق الثوره بعد افاق الثقافه بعد الثوره من بعد 2010 طلعت 3 مرات على مهرجان قرطاج الدولي بعروض خاصه بي انا بانتاج خاص. كنت في الاول بعد 2010 بالضبط نذكر روحي نخدم في حاجات ما عنديش اكسي برشا للجرون بوبليك معناتها اكثر عروض تسمى نخبويه شويه اللي تمشي اكثر في الموسيقى الاليه وكل شيء. لكن صار لي ديكليك في الكارير بتاعي 2013 الاكسبيريونس تاع كارتاج 2013 بدت لي برشا حاجات. كنت اشتغلت في العرض هذايا من ضمن المعزوفات عملت قدمت معزوفات بتاعي كل شيء. تعرف المعزوفات توسكي انسترومونتال ما عندوش امباكت على الجرون بوبليك لكن كنت قدمت حاجات في التراث التونسي افيك اون ليكتور اوركسترال. من بعض parmi الحاجات اللي قلنا عليهم كانت اغنيه باب دارك عجبت برشا ناس الخدمه اللي خدمتها. قعدت اول مره قعدت في الراديو اول مره ما قربت اكثر للعباد. الاعلام بيدو يهتم اكثر اي بي في العام هذاك صار ديكليك اللي اكبر منه اني كنت عملت رونكونتر اون سامبل رونكونتر مع دي جون اركيتكت وكانوا ينويو يعملوا اون اكسيون في مهدي. حكيت معاهم وقتها كانت اون فوغ حكايه لا نوفيل ستار وتراجنو وكستار اكاديمي وكذا لي زيميسيون دو شو بيز كوا كولتورال ارتستيك. قلت لهم علاش انتم ما تخدموش على الباتريمون تاع المهديه تخدموا على ام الزين اللي انا خدمت عليها وانتم عرفتوني بالغنايه هذيك. جو بروبوز كو نعملوا اكسيون على ام الزين. اي بي خدمنا 5 اتوليي في الاركتيكتور في السينما في لي زارت بلاستيك في فوتو اكسيتيرا فيديو وخدمنا الناس الكل بوندون اون سيمين على ام الزين الجماليه تو سامبلومون. كي دخلت في احنا خدمنا على النوبه القديمه حاولنا نلقاو دي تراس. معايا كانت معايا اون باتوز دو جاز نيويوركيز كانوا معايا دي زارتيست انترناسيونال. في نفس الوقت كان فما صغار معناتها دي ديفيرون جينيراسيون ناس كبار. وصار الاكسيون حلوه برشا. في اخر الجمعه هذيك صار لي معناتها صارت لي اون ريفيلاسيون. مشيت للبيانو بتاعي وعزفت لحنت حاجه صغيره ان بريلود سميته مهديه. وقلت لهم هذه فيها ريحه المهديه. قلت لهم ايماجيني كان الريحه هذه نلوج عليها في 24 ولايه. دونك جي اسيي دو كريي دي كونتكست دو كرياسيون سومبلابل في 24 ولايه. بديت نحلم من الاول. فهمت اللي هي حاجه صعيبه على الاخر خاطر بحكي الريسورس كيفاش باش تمشي اش تحب لها امكانيات. اون بليس كوم جي لا كاسكيت يونيفرسيتير دونك حبيت نوثق حبيت نعاون في توثيق التراث هذايا المرئي اللي بنحكيو عليه المادي اللي كان مهم على الاخر معناتها. سامحني نحمد عليك انا باش نقص عليك. هي انا في
المرحله هذه نحب نعرف شنو هي الاشكاليات اللي اعترضتك من طور الانتاج الى طور التسويق. اسكو الدوله دعمتك في المنتوج الثقافي الابداعي نتاعك ولا لا؟ شنو كنت تنتظر من الدوله كوموندي؟ صحيح، هو هذه كانت بالضبط البوان باش نحكي عليه تو. اون افي دونك انا حلمت ريان كو بور ستركتوري الحلم نتاعي الدوله دعمتني باش ريان كو جو ستركتور الحلم نتاعي. دونك جي بينيفيسيي دون بورس معناتها باش معاهم في سيتي دي زار في باريس مع قابل السين وبيانو 40 متر كاري وانا نحلم ونستركتوري كل شيء. دونك بريمير معناتها فيرست ستيب هذيك معناتها فهمت. روحت ريان كو معناتها الحلم نتاعي هذيك باش ندور في الجهات الدوله وقفت معايا ومعناتها جي لا شانس ومعناتها جي ان فينانسمون de 170 000 دينار باش نعمل الدوره نتاعي صورت بهم سكنت بهم عزفنا بهم خدمنا في الجبال خدمنا في الصحراء خدمنا في لي باسيو اندالو خدمنا بارتو pendant une semaine de workshop une douzaine d'artistes à la rencontre de détenteurs de patrimoine شيوخ تراث نساء كبار خدمنا معهم pendant 2 ans de déplacement هذاك الكل كملناه غير ما سون كونتي الفات اني خرجت بورسيه زاد قريت على روحي جبت لهم زاد شهاده الدوله وريت عملتهم اي بي كملنا دونك هذاك الكل وخرجت 3 برودوي من الكرفان الورك شوب اللي عملتهم. برودوي الاولاني هو فيلم وثائقي طويل. البرودوي الثاني هو ان البوم هو في الحقيقه انا كملتها افيك 41 ارونجمون بور اوركستر معناتها اللي هي معناتها كوميم سور لو بلان كونتيتاتيف مانيش هنا باش نناقش الكاليتي تاع الخدمه هذه لكن الحمد لله برشا نقاد وبرشا مختصين ولكن وبرشا ناس حتى من عامه الشعب عجبتهم الخدمه هذه خاطر هي من روح الشعب الخدمه هذه خرجت. خدمه جديده زاده. Voilà, donc le troisième produit, les 2 premiers produits ont eu un financement من فن Europe créative, enfin pour un fonds européen اللي يؤمن أن العمل هذا يستحق أنه يتوفق déjà. Le troisième volet اللي هو le plus important بالنسبة لي هو السبيكتاكل. Donc أنا خرجت بالخدمة هذه الكل en tant que musicien de terrain خرجت بان سبيكتاكل une création pour orchestre. حلمت أني نجيب فيها حفظة التراث هذاكم à la rencontre d'un orchestre symphonique avec une création فيها des jazzmen فيها النسيج الموسيقي التونسي من الصوفي للمزود للصغار الكبار ناقص ممكن كان السلام ما حطيناش الكل هذا dans un tissu créatif esthétiquement معناتها حاولنا نكونوا فيه cohérent بلاش كليشيات ونيتون معناتها وفما برشا معزوفات في السبيكتاكل هذايا لحنتهم انا لكن فما برشا خدمه صارت على الباتريمون بوكو دو ديفلوبمون معناتها حاولنا نمشيو فيه بوكو دو كوراج حاولنا نحطوا فيه قدمنا به مهرجان قرطاج الدولي وهنا يو ان فينونسمون بور قرطاج ويرحم والدينا الحكومه دعمتنا في مهرجان قرطاج الدولي ومن بعد دخلنا في حيط. فوالا باش ندخلوا للنقطه الاساسيه تاع النقاش نتاعنا سي محمد علي. الدوله من بعد الدعم هذاك اسكو ساهمت في ترويج المنتوج الابداعي نتاعك ولا لا؟ جوستومون على خاطر هنا هذا علاش انا معناتها اليوم معناتها جو بونس كو لا بروبليماتيك الي معنا احنا او كور دو سوجي بالنسبه ليا يعني انا تو جو سوي بوتيتر لابوتيسمون دو سيستيم تو سي افونتاج مي اوسي دو سي ليميت على خاطر الدوله تقف معاك هذه حاجه باهيه برشا وبرشا بلدان ما عندهمش راهو الامكانيه هذه برشا دي زارتيست محرومين من الاشياء هذه لكن الدوله ناقصه دي ميكانيزم دو ديفلوبمون استراتيجيك باش تخلي العمل هذايا يعمل ان افريج يعمل حاجه يوصل للعالميه يعطيك لو بلوس يخليك انت تمن معناتها هذه معناتها خاطر فما بوكو دارتيست يقول لك الحمد لله انا خديت دعم كي خديت الدعم خيرك ما خداش خديت كارتاج يبان لك انا عملت بالباهي عملت له ساعه اختتام هكاك يرحم والدي زاد خدمت على روحي وعملت اختتام يقال انه من احسن الاختتامات اللي صارت. دونك لكن في نفس الوقت راهو معناتها احنا دي زارتيست مالوغوزمون نقعدوا ديما تريبيوتير من الدعم تاع الدوله لانه تو سامبلومون القطاع الثقافي في partout dans le monde toutes les créations orchestrales sont soutenues مانيش اكسبسيون ساعه سينو باش تدخل في دي منظومات ايكونوميك على الاخر يلزمك تنقص عازفين ويلزمك تنقص كذا ويلزمك تمشي وتضغط على لي شارج دو سبيكتاكل تعرف لي زارتيست ماذا فيهم معناتها فهمتني ils vont pas brader une création
دونك فما برشا ما يقال جو با مونوبوليزي الديبا لكن هذا نقطه انا ديجا اللي بين الفايده قلت انا سي محمد علي كامون شكرا على المداخله نتاعك نبقاو في نفس